السلام عليكم، معكم محلات جونا. اليوم راهم دخلونا les modèles تاع الفلاشي، ربي يبارك. الموديلات هذوما راهم ماشيين الكيف، فيها trois modèles. كاين موديل تاع الريشه، السومه كيما راكم تشوفوا 280. الفلاشي تاعها مطروز من الفوق حتى لتحت، فيها trois modèles كيما راكم تشوفوا، سومه 280. كاينه تاع la carreau هذه وكاينه هذه، فيهم les tailles فيهم les couleurs. اهلا وسهلا بكم في محلات جونا، توال بوبايه en face البوبايه route سيداك. كما قلت لكم فيهم les tailles فيهم les couleurs، ولباسها ربي يبارك. la coupe تاعها جاية cintrée évasée و les couleurs تاعها ما شاء الله. السومه 280، سومة الجملة. اللبسه تاعها ما شاء الله. كما عندنا الموديلات العراسيه هذم مخدومين بليد à la main من فوق حتى لتحت، كلش الخدمة بليد كما راكم تشوفوا. هذه فيها موديلات بزاف. ها l'arrière تاعها، موديلات هذو ثاني ربي يبارك ماشيين على الكيف. شوفوا اللبسه تاعها، la coupe تاعها cintrée évasée. فيها قداه الموديل هذه، فيها الموديل هذا، فيها الموديل هذا، ربي يبارك. سلعه luxe avant arrière toujours. شوفوا سلعه top من فوق حتى لتحت كما راكم تشوفوا، الخدمة à la main. هذه فيها قداه الموديل. اهلا وسهلا بكم في محلات جونا في ال route سيداك en face البوبايه. دوك نصور لكم من الواجهة تاع المحل تاعنا، وعندنا les modèles بزاف ما نقدروش نعقبوهم الكل كما راكم تشوفوا. سلعه ما شاء الله top. كاين ال robe caftan هذا كما راكم تشوفوا سومه 580، فيه deux panneaux مطروز حتى من فوق حتى لتحت، روعه. وكاين اللي فيه quatre panneaux، ال quatre panneaux هذا دار 650، يلبس grande taille كما راكم تشوفوا، فيه quatre panneaux cintré évasé. كما عندنا ثاني السلعة الخفيفة تاع 190، قطيفة royale 450 غرام كيلا ربي يبارك. كما راكم تشوفوا حاجة تاع دار هكذا، سومه 190 كما راكم تشوفوا ال prix. موديلات 190، قطيفة 450 غرام روعه، قطيفة تاعها ثقيلة fort، فيها les couleurs فيها les tailles، ولباس هذه تلبس حتى ل 3 XL. كاين ال motif هذا ثاني 190 جيلاتين، قطيفة top. كاين الموديل هذا فيه les couleurs ثاني دخلنا جديد، السومه تاعو 390 روعه ربي يبارك، جاي plissé évasé. Les couleurs تاعو بكل top. شوف ال vert، شوف ال bleu nuit، شوف. في الروج، في les couleurs بزاف. نروح نشوفو السلعة ثاني تاع 190. هذه السلعة اللي راكم تشوفوا فيها كل ب190. محلات جونا توال بوبايا en face البوبايا route سيلاك. اهلا وسهلا بكم. واللي يجي في ال transport تحكم numéro 2 ولا 3 يحطها en face لينا l'arrêt تاع راسي دور. هذو les modèles اللي راكم تشوفوا فيهم وكل 190. كما عندنا الموديل هذا ربي يبارك، هو ماشي fort روعه ربي يبارك، jour مروكي مخدوم بالحجره من الفوق حتى لتحت. les couleurs تاعو ثاني ما شاء الله. كما راكم تشوفوا من الفوق حتى لتحت القطيفه تاعو fort مخدوم بالحجره والقيطان روعه. هذا السومه تاعو 490. les couleurs فيه ال grenat، فيه ال noir، فيه ال bleu nuit، فيه الموف. وعندنا ثاني القفطان المروكي ثاني دخلونا des modèles بزاف. هذا فيه بزاف les modèles. ال brocart تاعو جاي في ال serpent روعه ان شاء الله، مخدوم بليد كما راكم تشوفوا avant arrière. كاينه الشمسه هذه ثانية مخدومة avant arrière، فيها les couleurs. هذه la coupe تاعها جاية poisson. وكاينه هذه كلش الخدمة على ما وفي الحر. القطة المغربية هذا عندنا فيه les modèles بزاف، علقنا لكم زوج موديلات برك، بصح فيه les modèles بزاف. وهذه هي الواجهة تاع المحل تاعنا، راهي مخدومة بالحطب كما راكم تشوفوا هكذا. مازلنا ما درنا لكمش محلات جونا برك. هذا هو المحل تاعنا، وها وراه بوبايه en face بوبايه، رانا غير تحت شوية تحت الساعة en face لينا l'arrêt تاع راسي دور. اهلا وسهلا بكم. l'arrêt تاع راسي دور غير ها وراه. كما راكم تشوفوا موديلات كما عطيناها لكم، كما هذا السومه تاعو 190. سينا ما نعرفناش هاهم. هادو السومه تاعهم 580 كما راكم تشوفوا. روعه ربي يبارك هذا الموديل مشينا fort. كاين هذا الموديل فيه 650. كاين موديل هذا col bateau avant arrière من فوق حتى لتحت دار 720. القفطان المروكي خنعتناه في قلت لكم فيه les modèles بزاف. السومه تاعو 1950 حر. هذا مدام تاع المروك مخدوم à la main avant arrière. اهلا وسهلا بكم في محلات جونا.